تعذبنا صراحه، mais الفرحة ديال الفوز يعني نساتنا على كل شيء. كنشكر الجماهير اللي كانت حاضره بكثافة واللي عوداتنا على التشجيع ديالها واللي ساندتنا حتى لاخر دقيقه، والحمد لله على كل حال. هذا الانتصار هذا ان شاء الله ما غادي يعطينا دافع الا اننا نكونوا موجودين surtout نهار السبت ان شاء الله في Champions League وماتش بطوله ديال تطوان الجاي ان شاء الله. الزرهوني، شفناك اول مقابله امام فريق، زعما امام الجمهور ديال فريق الرجاء، كيفاش تعاملتي مع يعني الاجواء، التشجيعات ديال الجمهور اللي حضر اليوم بكثافه؟ الصراحة يعني اول مره كيف قلتي انني غادي نجلس وغنشوف الجماهير، يعني تقريبا بعد فراغ ديال 7 سنوات. اخر ماتش ديالي كان ضد نهضة بركان، يعني كان سن صغيره، يعني تبدلات، يعني الحين كيف يقولوا كبرت شويه، ولكن الاحاسيس كانت عندي مختلطه، وكنت يعني كنتسنى بفارغ الصبر اني ندخل ونساعد صحابي يعني وندخل نشوف ديك الاجواء، نلعب تحت التشجيعات ديال الجماهير. والحمد لله ربي وفقنا، واول لقاء ديالي فزنا بهذه المقابله. باش كتوعدوا جمهور فريق الرجاء، خصوصا انكم كتنافسوا على ثلاثة ديال الواجهات، كاس العرش، البطولة وكذلك Champions League، والماتشات كاملين كيجيو يعني في متابعين في وقت يعني ضيق؟ c'est vrai، يعني اللقاءات غيكونوا كاملين صعاب، surtout اننا غادي يلعب علينا يعني عامل العياء شويه. الدراري كانوا اليوم، surtout اننا voyage كان شوية شاق للدراري، ولكن كانوا رجاله، واللي كان واعد الجماهير اننا غادي نقاتلوا لاخر رمق باش يعني ننافسوا على جميع الاستحقاقات ديالنا ان شاء الله، وان شاء الله نسال الله التوفيق. شكرا. شكرا.